السلام عليكم متابعي الأعزاء، كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وعشرة مباركة. بزاف ديال الناس يقولوا لي أنهم في التعاليق بزاف ديال المكونات اللي ما متوفراش عندهم باش يديروا داك كتابة الشمع. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي متوفرة في كل البيوت. ما يمكنش شي واحد ما تكونش عنده هاد المكونات يدير هاد الوصفة اليوم. واحد الوصفة اللي هي رائعة وفعالة خاص غير واحد يتبعها في الطرق اللي غادي نعطيكم دابا ان شاء الله، وما غادي يكون الخير. اذا قبل ما نبداو الوصفه ديالنا، كنتمنى انكم تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتابوناو في لاشين ديالي باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالنا، وتعاونوا بشويه بارطاج، فضلا وليس امر. اذا في هذه الوصفه هذه غادي نحتاجو شمعه، آه شمعه تكون بيضاء، و ما تكونش فيها شي خدوش او لا شي حاجه، تكون شمعه عاديه، ما فيهاش شي خدوش، او لا حتى الا كانوا فيها خدوش كيف ما سبق لي قلت لكم. كنحاولوا ان نقادوها بشي حاجه ديال الخشب، ماشي ديال الحديد، بشي حاجه ديال الخشب، وتنقادوها، تنصدوا لها داك الثغور ديالها. وتنفتحوا ليها هاد العقد اللي تيكونوا عندها في الراس ديالها. هادشي سبق لنا قلناه مع التذكير وصافي، باش ما يكون حتى شي خطا في الوصفه. وكنحتاجو ماء الزهر ونزهر، كنحتاجو ماء الزهر، وكنحتاجو واحد شويه الزبده والحرمل. هذا راه ما منقيش داكشي باش يبان هكا، ماشي مشكل سواء كان منقي سواء كان منقيش، ماشي ما كاينش المشكل. المهم الحرمل، يكون الحرمل ماشي شي حاجه من غيره، لا يعوض بشيء. بزاف د الناس تيلقاو شي وصفات يقول لك هل يمكن التعويض، هاد الوصفه هادي ما فيهاش تعويض نهائيا. كيف ما قلت لكم، شمعه بيضاء، ماء المزهر، الزبده والحرمل. الحرمل واخا ما يكون منقيش ماشي مشكل، مكاينش الاشكال. اذا اول حاجه كنديرو هو اننا كناخدو الشمعه ديالنا، كنغسلوها في المزهر هكذا. انا غادي نتبع معكم الطريقه، تبعوا معايا الطريقه باش ما يكونش شي خطا. هكذا في المزهر كامله، كامله في المزهر. من بعد ما كنديروها في المزهر كنخليوها واحد شويه باش تنديروا فيها واحد واحد العزيمه ولا واحد الكتابه اللي غادي نعطيها لكم، وغادي نخليها لكم في صندوق الوصف. وردوا معايا البال، الكتابه كتكون اما بقلم احمر او بعود الاسنان، كتكونش بشي حاجه اخرى. انا ما متوفرش عندي قلم احمر، غادي نوريكم قلم ازرق، ولكن نتوما حذاري انكم ديروها بشي لون غير الاحمر او عود الاسنان. اول حاجه البنات ملي تبغوا ديروا هاد الشمعه خاصكم تكونوا على طهاره، ما يكونش فيكم دم الحيض، تكونوا على طهاره وتكونوا نقيين ومريحين، وما تكونوش معصبين، تكون عندكم الكانه تكونوا ناشطين. لان الشمعه دائما الا بديتوها بالغيار ولا بالغبينه ولا ما كتصدقش كتطلع لك بالغيار. دائما خاصك تكوني ناشطه وتكون عندك الكانه، وتكوني فرحانه كيف ما تنقولوا، باش كتطلع الشمعه زوينه وكتطلع بعلام الفرح وكتكون صادقه صدق ليك 100%. اما الا بديتو الشمعه نتوما في مغيرين او مشكلين مع راسكم،
راه ما غاديش تطلع لكم غير بالغيار والغبينة وغادي تبكيكم بالدمعة. من الأحسن تفاداو أنكم تخدموا الشمعة وانتم ماشي على البرج ديالكم. هذه نصيحة. إذا من بعد ما قدرنا الشمعة في الماء الزهر كيف ما قلنا، الكتابة كتكون على هاد الطريقة. أنا غادي نوريكم. دائما الكتابة كتكون من رأس الشمعة، من لهنا لتحت. كاين اللي كيبدا الشمعة من التحت، لا، الشمعة دائما كتبدا من الرأس ديالها، من الأفق ديالها وكتهبط، كتسالي كتعاود ترجع. ساليتي هاد الفاس هذا كتقلب وكتكتب. إذا الكتابة كتكون بهاد الطريقة هكذا. إذا تنكتبو من رأس الشمعة كيف ما قلنا: هيجتك وليجتك، حيرتك وغيرتك، يا فلان ولد فلانة. ملي كنوصلو لهاد يا فلان ولد فلانة تنكتبو يعني الزوج أولا الحبيب أولا الخطيب، تنكتبو الاسم ديالو والاسم ديال الأم ديالو. ما كانش عندنا متوفر الاسم ديال الأم ديالو، تنكتبو الاسم ديالو تنديرو ابن حواء. إذا نعاود لكم: هيجتك وليجتك، حيرتك وغيرتك، يا فلان ولد فلانة، صفار وتخضار، وقلبك تشعل فيه النار، النار القادية تقدي قلبك كيف قدات القطبان، وتوقف معايا وقفة السلطان. فلانة بنت فلانة خدات منك العقل وخلات ليك الرعدة في القلب والعظام. نويها يا فلان ولد فلانة، كيف ما نواتك فلانة بنت فلانة. إذا غادي نعاود لكم قراءة مرة أخرى: هيجتك وليجتك، حيرتك وغيرتك، يا فلان ولد فلانة، صفار وتخضار، وقلبك تشعل فيه النار، النار القادية تقدي قلبك كيف قدات القطبان، وتوقف معايا وقفة السلطان. فلانة بنت فلانة، هنا كدير الاسم ديالك، خدات منك العقل وخلات ليك الرعدة في القلب والعظام. نويها يا فلان ولد فلانة، كيف ما نواتك فلانة بنت فلانة. اذا هاد القراءة هادي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، يعني ما غادي نخلي لكم قراءة في صندوق الوصف. اذا من بعد ما كنكتبوا هاد الكتابة هادي كنحاولوا اننا نديروا يعني واحد البارفان ديالنا في الاول، واحد شوية البارفان، يعني الريحة العطر اللي تنستخدموه. من بعد كناخدو الزبدة وتنحاولوا اننا ندوزوها على الشمعة كاملة هكذا بهاد الطريقة هادي. يعني على الشمعة كاملة، انا غادي نوريكم الطريقة كما هي هكذا. يعني على الشمعة كاملة، يعني في الشمعة كاملة كنديرو فيها الزبدة هكذا. مازال ان شاء الله القطط عندكم وصفات اللي هي وصفات رائعة.
غير ما تبخلوش علينا يعني بالبارطاج، وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتفعلوا زر الجرس وزر الاعجاب. اذا هكذا بهذه الطريقه هذه. من بعد يعني ما كنديرو الزبده في الشمع، يعني كنديرو ليها الحرمل هكذا. كتجي بهذه الطريقه هذه. الحرمل قلت لكم واخا ما يكونش منقي ماشي مشكل، المهم ما يكونش مخلط مع الشبه ولا شي حاجه، يكون بوحدو منقيش ما كاينش الاشكال. المهم بهذه الطريقه هذه. اذا هاد الشمعه يعني ما كاينش المشكل انكم تخدموها اي نهار في الاسبوع من غير يوم الاربعاء، يعني 3 في الليل والاربعاء 3 من مور صلاه العشاء ما تشعلش هاد الشمعه. الاربعاء من بعد صلاه العشاء ممكن انها تشعل. من بعد ما كنساليو هاد الطريقه اللي قلت لكم، كناخذوا هاد الماء الزهر اللي بقى وكنمشيو للبلاصه اللي كتكون بعيده لينا على الحوايج اولا شي بلاصه، ومن الاحسن انها تكون بلاصه خاويه وما كتخليها حتى شي واحد. كنشدو ديك البلاصه اللي غنشعلو فيها الشمعه، يعني كنرشو فيها هاد الماء الزهر، تنرشوه في البلاصه اللي غادي نشعلو فيها الشمعه. من بعد كنحطو الشمعه وكنشعلو معها واحد العود الند، يعني وكنرشو حداها واحد شويه د الحرمل، وكنشعلو الشمعه وتنخليوها. تنطلعو عليها مره واحده، الا كانت طفات تنعاودو نشعلوها وتنخليوها، ما عاودوش نطلعو عليها صافي. من بعد يعني باش كتسالي الشمعة على نفس الطريقة اللي قلت لكم، يعني كنهزو البقايا ديالها، إما تنحرقوهم في مجمار، إما تنلوحوهم يعني في شي مساحة خضراء، شي جريدة أولا شي حاجة، يعني شي بلاصة تكون خضراء. جربوا هاد الوصفة، يعني هي وصفة يعني ناجحة، كاين ثم الوصفات اللي عطيتكم. يعني وما تنساوش انكم تعاونون يعني في بلي زابوني، وتعاونون تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وديروا يعني اعجاب في الصفحة، يعني باش نستمروا يعني في هذا الشيء، وما نبخلوش عليكم في حتى شي حاجه. يعني التعاليق ديالكم راه كامله تنجاوب عليها اي واحد، واي واحد صيفط ليا يعني تنجاوبو. يعني كنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو، يعني تعاونونا شويه، يعني تعاونوا القناه ديالنا. وان شاء الله الفيديو القادم ان شاء الله. نخليكم على خير.